جا الوقت، جا الوقت باش تفيق، جا الوقت باش تبين القدرات ديالك، جا الوقت باش تغير حياتك. باش تصوني الساعة ناض، خلي كلك حماس وحيوية. علاش؟ حتى ذلك يوم جديد، استقبل هذه يوم تكون لك أمل، أتمنى تكون جايب معاها فرصة جديدة، الجواب على أسئلة شاغلين بالك ومحيرينك، يمكن اليوم يتفتح فوجك باب من بيبان. خليك مستعد، خاص تعرف بلي إلا فقتي فاشل وساخط ومنهازم، راك كتكون كتبتي العنوان ديال نهارك الجديد، وعطيتيه فرصة باش يحمل لي كل ما هو سلبي، ونهار بعد نهار بعد نهار، حتى كتبدا تنهار، وكتحكم على الكتاب ديال حياتك يكون تحت عنوان الخسران أحمد. المرة الجاية باش تصوني الساعة في الصباح خليك عند الموعد، وما تزيدش 5 دقائق ومن بعد 10 اللي غيوصلوا 30 ممكن كتر. حارب العدو اللي بالداخل ديالك وما خلاكش تفيق، حيت هو نفسه اللي واقف وجه أحلام والطموحات ديالك، وأي حاجة حطيتي عليها يدك كيعكزك عليها. ما تعطيهش فرصة، تعطيهش فرصة باش يهزمك. مع أول موعد كن واجد، غفلو، فيق، تواكد، تهز من فراش، عطي لنهارك عنوان كله أمل، حفظ ديك الكسول اللي باغي يسيطر عليك، وعطي فرصة للجانب المشرق منك باش يبين ويوريك علاش قاد. هاد الوقت اللي انت مجبد في فراشك كاين اللي مهلوك كتر منك وفايق بكري وعايش من أجل تحقيق الأحلام ديالك، انت مازال غارق في الاحلام. خلينا من الفيق بكري بالدم مشي، وقت غلام الذهب، اذا ربحتي الوقت ربحتي حياتك اللي محدوده في سنين معدوده. بارك ان التولد ديالها تمشي في النعاس، تخليش النعاس يسرق منك حياتك، ما تقتلش راسك وانت عايش. عمرك سولتي على العامل المشترك بين الناس اللي ناشئين في حياتهم واللي بهروا العالم بالقدرات ديالهم؟ بالطبع تجمعهم الخدمه، العزيمه، الشجاعه، الفيق بكري. ايه جيت في بالك باللي كلهم يعودوا نفسهم يفيقوا قبل ما تشرق الشمس، يبداو نهارهم وهم متلهفين للخدمة، يواجهوا التحديات، يديروا أول خطوة باش يحققوا أحلامهم، باش كل نهار يكون أحسن من اللي فات، باش تخطط لحياتك، خاص تبدا بنهار، كل نهار دير فيه خطوة واحدة باش توصل، وراجع نفسك قبل ما تنعس، خليك متحمس وقت تشرق الشمس باش تدير الخطوة الثانية، أو باش تكمل الخطوة اللي بديتي البارح. كاينة حكمة باش الله سبحانه خلق النهار والليل، باش النهار يسبق الليل والليل يجي بعد النهار. كاينة حكمة باش انك تنعس وتفيق، غتستغل كل دقيقة من حياتك، ومن هنا غادي تقدر تغير حياتك. لكن الخطوة الاولى تتبدا بالصباح. انا تايق فيك، تايق باللي يمكن ليك تعيش الحياة اللي تستاهل، انا تايق باللي تقدر تغير حياتك، وما كاين غير انت، غير انت اللي تقدر تغير حياتك، ومن غيرك ما كاينش.